مساء النور، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. Alors هنايا بزاف اللي طلبتوا مني la recette تاع المقروط. رمضان راهو قريب، انا قلت علاش ما نديرلكمش المقروط. هنا عندنا 2 كيلات تاع سميد يكون moyen، انا نخدم مولا، تقدروا تخدموا ب autre chose. تقدروا هنايا 2 كيلات واحد اخرين تاع السميد يكون حرش. من بعد الكيله تاعكم، عندكم هنايا كيله نقصوا لها un doigt تاع السمن يكون دايب، زيدوا له كملوها الكيله تاعكم، كملوها بالزيت. من بعد تيك خلطوا وبداو تبسوا مليح، دخلوا مليح هذاك السمن في السميد تاعكم. هنايا تقدروا ديروا هذيك العفسة تاع اليدين، تاع تكرطوا هكذايا السميد في اليدين كيما نديروها زمان، ولا تقدروا ديروها في ال pétrin. في ال pétrin كانت تعاونكم بالبزاف وتعطي لكم un meilleur résultat، على بالكم يبسس لكم السميد تاعكم مليح. ومن بعد تروحوا للكيله هذيك اللي كيلنا بها السميد والسمن، تعمروها بالماء، كيلوها بالماء وحده هنايا وحطوها directement. نشمخوه خطره وحده ونخليوه يريح. Entre-temps رانا نديرو في la farce تاعنا. عندنا 3 كيلات تاع اللوز مع نص كيله تاع السكر، sucre cristallisé، نديرو مغرف تاع القرفه، بعد ديك طموها بالمزهر. هنا بالكو تجريوه، بالكو تجريوه، parce que بعد كي يخرج لكم كامل في les côtés. تقدروا توجدوها la veille، c'est encore mieux كي توجدوها la veille، باش هكذايا اللوز تاعكم يشد روحو والسكر تاعكم يذوب، même la farce تاعكم تجيكم سهلة ما تهبلكمش. انا هنايا préparيتها juste على la vidéo، mais la farce كانت préparée avant. ومن بعد تيك هنايا كي تشوفوا بلي السميد تاعكم c'est bon راهو شرب هذاك الماء، فتحوه كامل ما بين صبعتيكم. هنا نزيدو la quantité deuxième، الماء والمزهر. من بعد بداو الطمو، بالكو تعجنوا. هنايا la majorité اللي يخرج لكم المقروط تاعكم يابس ولا يخرج لكم معجن، c'est هنايا هاد l'étape، parce que علاه تعجنوه ولا تشمخوه بزاف. شوفوا، عندكم زوج سبات في المقروط: كي تفتح لكم بزاف، بسستوه بزاف، ولا ما شمختوش، ما عطيتولوش حقه تاع الماء، c'est que يتفتت لكم. La deuxième، كي يتعجن لكم، ça veut dire شمختوه بزاف، donc ولا نقصتوا له التبساس، كيخرج لكم يابس. هنايا راكم تشوفوا بلي طميت، من بعد راهو مليح، راني وريت لكم la texture تاعو كيفاش. افتحوه، ديروا ال boudin تاعكم. انا نحب كي يكون معمر باللوز، ما تقولوليش هنايا ال boudin كبير ولا الحربوش تاعك كبير، انا نحب يكون فيه اللوز. الله يبارك، الواحد ما ياكلش غير السميد، ياكل اللوز لداخل. من بعد كون عطيت لكم هاد la méthode، طلعوا السميد، ال boudin تاعكم طلعوه من تحت للفوق، الحربوش هذاك تاعكم، باش هكذايا ما تدخلوش الهواء، en plus de ça يتغلق مليح. هنا راني ندير السميد، السميد هنايا هذاك الاولاني كامل اللي بسناها، باش يعطي لكم الوجه الشباب، هذاك الوجه هذاك الشباب تاع المرمل، ماشي ال lisse هذاك اللي ماشي شباب. Au même temps هو lisse، au même temps مرمل، يجيكم شباب. انا ال boudin درتو شوية كبير. Concernant كيفاش نقطعها ولا كيفاش نقطع.